أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكرى إلى ربك منتهى إنما أنت منذر
كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو كأنهم يوم يرونها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. إلا عشية أو ضحاها. صدق